انت اشتقت لك كثير. وبتمنى ارجع على الروضة. بدي ارجع.